واش انا حاقد على ذاك ال domaine ديال l'aviation غير حيت جراو عليا؟ من بعد جوج فيديوهات اللي درت في يوتيوب و stream اللي درتو مع انس على ال domaine ديال l'aviation، steward ولا hôtesse ولا سرباي في السما كما كيسميو شي وحدين، كنظن كنت السبب ولا غنكون السبب ديال شحال من واحد غادي نصحح ليه هذاك الافكار الوردية اللي عنده على ال domaine، وكان كيسحب ليه بان l'aviation كتراوح ما بين سد الباب وحل الباب وقول welcome on board، وديك الساعة سير تفطح ليا في les piscines و les hôtels 5 étoiles والحياة السعيده، ولا كاع ضربتي التماره غدير هذيك les instructions ديال توري كيفاش كتسد الصمطه وتحل الصمطه وتركب الاكسجين. et ça fait vraiment plaisir l'impact وال exposure grâce aux réseaux sociaux اللي الفيديوهات ديالي وصلوا لشحال من واحد، اللي كاين منهم اللي دابا en pleine formation، en plein stage، صيفطوا لي des messages en DMs اللي قالوا لي: سعد، دابا راني حاير entre deux domaines، وجاوني des acceptations و ils ont commencé à reconsidérer هذاك ال domaine وهذاك الخدمه، حيت المعظم كانوا كيسحابوا ديك الخدمة كدور ما بين السفر، النشاط، اوتيل والحياة السعيده. alors قبل ما نجاوب داك الناس اللي كتقول عليا: سعد، انت راه غير حاقد على هذا ال domaine حيت جراو عليك، خصني نقول لهاد الناس هادو بعدا اللي ما عارفينيش انني انا كنت كن critiquer هذا ال domaine هذا يامات كنت خدام فيه ب l'uniforme ديالي، que ce soit avec des collègues ولا avec l'entourage ديالي اللي هو صغير ولا كبير، وما عمري ما كان عندي complexe ندوي على la pénibilité وال particularité ديال هاد الخدمة هادي والصعوبات اللي فيها. ما عرفتش علاش الناس ما كانش كترضى ان تدوي على تماره وعلى داكشي اللي دويت عليه ديال ال service، comment ça se passe، كيفاش الخدمة صعيبه، les horaires، تماره، واحد الحياة اللي ما عندكش stable. واش داك الناس كانت عزيز عليها انها ت préserver هذاك l'image ديالها ديال ان hôtesse عطيها السفر وبحال شي star وكل شيء؟ parce que peut-être pour des gens هذيك الخدمة راه statut، يعني كيفاش غيجي واحد غيبغي يدمر لهم هذاك statut اللي يقدر soit ما عندهمش plans، soit c'est normal كتبان لهم بان في حياتهم راه هذيك هي الخدمة الوحيدة اللي كاينه. انا صراحة ما كانش عندي هذاك ال complexe، كنت مع صحابي كنقول لهم: شنو كيوقع في هذه الخدمه؟ كاين des passagers ما عرفتش شنو، واحد les vols اللي فيهم واحد الناس، ما بغيتش نجبد شي بلاد، اللي كارثي هذاك ال vol كي كيدوز تجرجير كذا هادي. وكنظن هذه هي la qualité اللي فيا اللي كتخليني انا avancer في حياتي، ن progresser وما نبقاش م stagner، حيت je pense ملي كيكون عندك هذاك المشكل soit ديال l'ego، soit ديال انك ما كتكونش مقبل ولا كتقبل الواقع ديالك وتدوي عليه باش موراها تلقى حلول. واكبر دليل على هذه الهضرة هذه اللي كنقول لكم ديال كاينه ناس بحال من مورا ديك الفيديوهات اللي درت statut ديالهم تزعزع وبقاو في la défensive وداك ال réaction ديال انهم كي attaquer و. شي ناس كتبوا لي في des commentaires: هذا باينة من وجهه، ولا باينة كان من صحاب CDD كيشد 4500 درهم وكركبوه في الاخر. سطاتني ضحك هاد ال commentaire. نقول لكم علاش، حيت انا عاقل يامات كنت كنخدم كنت كنسمع هاد الهضره، ce qui fait هاد la nouvelle génération ولا la nouvelle promo اللي جات مورايا وخدمات، ما عرفتش شكون هاد l'organisme ولا هاد الناس اللي كتبقى ت circuler هاد البروباغاند، غنسميوها بروباغاند، ديال ان بحال قلتي les PNC، les personnels اللي كاينين جوج اصناف. كاين واحد الصنف ديال النبلاء اللي هما النخبه، صحاب CDI وكيشدوا 12000 درهم، وكاينين مساكن هذاك الحفاره اللي هما زعما محشرين خدامين بال CDD وكيشدوا 4500 درهم. وهاد الهضرة هادي انا عاقل عليها، كنت كنسمعها فاش كنت خدام، وكنت كنشوف بعض المرات في des vols اللي كانوا programmés صحاب CDD وصحاب CDI، ديما هذاك مول ال CDI كيبقى يشوف في هذاك ال CDD نظره احتكار، sachant انا اللي ما تفهمش ليا في هذاك ال compagnie، كتجيني اكثر ناس كانوا يستاهلوا هذيك الخدمة هما هذوك صحاب CDD اللي كانوا كيدخلوا كيكونوا خارجين من les écoles، يعني السيد investa فلوسه ووقته باش دخل هذاك l'école وباش ت forma، يعني في هذاك ال métier غادي يعطي فيه بزاف، contrairement اللي انا جاية من la fac وقريت domaine لا علاقه، تلاحيت ولقيت في l'aviation. وفي les vols كنت ديما كنشوف بان même هذوك الناس مساكن كانوا كيحقروا عليهم وكيعطيوهم تماره في les vols، مول داك ال CDI كيبدا ي commander parce que il est ancien و confirmé، واخا كيديروا نفس الخدمة بجوجهم، نفس التماره. مسكين هذاك مول CDD parfois كيضرب تماره اكثر حيت ما عندوش le droit ديال les rotations انه يمشي يرتاح، وكيحس براسو supérieur عليه، واخا هما راه كاملين نفس التماره، نفس ال domaine، نفس ال bullshit. donc soit هاد l'idée اللي كانت كت circuler في la compagnie ولا هاد الناس اللي كانت عاجبها هاد الفكرة هادي، كانت peut-être عندها هدف ديال ديما باش يقول: وشوف، انا الحمد لله انا راني CDI، وراه كاينين ناس شو مساكن CDD كيشدوا 4500 درهم وكيضربوا التماره. الحمد لله انا ما عمره ما كان عندي هذا ال complexe، وما عمري ما كنت كنشوف هذاك صحاب CDD بشي نظره اللي هي supérieure. وبغيت نقول لهاد الناس هادو ارتاح، كنت CDI وكنت انا كنشد 12000 درهم، وهذوك الناس ديما كنت كنعاملهم مزيان. غير هو انا ما كانش عندي vraiment هذا ال sentiment ديال supériorité، وكنظن هي اللي كانت كتخليني كما قلت لك انني كنشوف الحياة autrement. وتما كنت واعي بان الحياة it's more than that. donc ديما كنت كنشوف ال maximum l'intérêt ديالي ونشوف كيفاش نحسن الحياة ديالي، وما بقاش نشوفها في جنابي غالي قل مني غالي هادي باش نقول الحمد لله. كتحمد الله، ولكن راه الحياة ديما كاين شي حوايج اللي غادي préserver لك la santé ديالك، صحتك، ويكون عندك الوقت. ديما خاصكم ديروا في بالكم كاينين واحد ثلاثة ديال les paramètres: paramètre ديال الوقت، الفلوس، l'énergie. الا كان الفلوس طالعه والوقت هو طالع و l'énergie طالع، نقدر انا نسمح في ال salaire يكون طالع ينزل والوقت ديالي ينزل و l'énergie تنزل. وكانوا شي ناس اخرين اللي قالوا لي شوف انت tu es simplement juste pas fait pour ce métier. نقدر نقول لكم عندكم الصح d'un côté، une partie عندكم فيها الصح، حيتاش حنايا ملي كنتزادوا في المغرب و surtout ملي كتزاد في ال middle class، je pense pas كيكون عندنا هذاك le privilège ولا هذاك la chance انك تختار le métier ولا ال domaine اللي بغيت تخدم فيه. معظمنا فاش كنتخرجوا كنقلبوا على شي خدمة اللي غيكون فيها شي salaire مزيان باش كتبغي ترقع راسك. غا هو الانسان الذكي ملي كيذوق هذاك الفلوس ولا كيعرف بان هذيك الفلوس كاملة اللي شديتي it's not life changing، والحياة ما دايراش على الفلوس كما دويت لكم، دايرة على داك les indicateurs اللي قلت لكم. تما كتولي ت considérer وتفكر في شي حوايج اللي هما احسن، وقتك، راحتك، كتبدا ت projeter من هنا 10 سنين، 20 عام. هذه اللي ما كتجيش الناس اللي كتشوفها حد نيفه اللي متشبته بهذاك statut اللي بقات كتقول لي في هاد les commentaires tu es juste une princesse، ما tu n'es pas fait لهاد الخدمة هادي. هذا باينة من صحاب CDD اللي كان كيشد 4500 درهم. الله تسطاوني ضحك. so وصلنا للفقرة اللي غادي نعاود لكم وغنقول لكم كيفاش جراو عليا. كيف نتوما كاملين عارفين، في 2019 جات ازمة كورونا، جا الكوفيد، وديك الساعة سعد فين كان؟ كان في البيرو. مشيت غا en vacances pour 2 semaines، تلقيت راسي تما حاصل pendant 5 mois. تخيلوا معايا، غادي نتايا مسافرة 2 سيمانات، هز معاك الفلوس والحوايج ديال 2 سيمانات، كتلقى راسك حاصل 5 شهور. وفين؟ في l'Amérique latine، في البيرو اللي فيها واحد 10 المغاربة في هذيك القارة كامله. شوف، histoire شيقة بزاف، ولا كنتي intéressé تعرف راه ناوي نعاودها في فيديو بوحده، parce que بزاف ديال les détails اللي هما super intéressants. الا كنتي شيق انك باغي تفرج في هذا الفيديو هذا، خلي معاك abonné باش توصلك الفيديو ديالي. so ملي دوزت هذاك 5 شهور في البيرو، ديك الساعة تحلوا الحدود، خديت اول vol de rapatriement ديال من فرنسا، من البيرو لفرنسا. وديك الساعة من فرنسا دخلت المغرب، و je pense دخلت في نفس الوقيته ديال حتى les personnels كاع، les hôtesses، stewards، هذيك الساعة ils ont repris le travail، ورجعت نخدم معاهم ودرت des vols de rapatriement اللي كانوا فيهم le risque، لابس ال masque، les gants، كلشي، وكانت زعما le risque انني ن choper soit الفيروس ولا شي حاجه. donc خدمنا مع داك la compagnie في هذاك la période. دازت واحد شويه، طلقوا les vols commerciaux واحد شويه، بدينا كنخدموا، et juste après هذيك الساعة les programmes ديالنا بداو كي déprogrammaو بشوية بشويه، et voilà بقينا واحد la période اللي بقى كيدوز فيها ال salaire de base sans communication. غير شوية وصلنا واحد ال mail: une affaire vous concerne، اجيو le siège. مشينا تما، تلاقيت ب des collègues اللي كانوا من البرومو ديالي. هذيك الساعة حنا كنا la deuxième vague ديال licenciement. اول vague ديال licenciement كانوا les anciens، بنادم عنده 10 سنين، 12 عام. وقولوا نتوما علاش؟ انا بان لي علاش، parce que جات فرصة العمر انك تقدر ت licencier بنادم بواحد ال motif ديال هو licenciement économique. وكنظن كنت انا من اول وحدين اللي في المغرب اللي طبق عليهم هذا الفصل هذا ديال licenciement économique بسبب ال catastrophe naturelle اللي جات ديال الكوفيد. ce qui fait جاتنا هذاك licenciement، ولكن avec une proposition. قالوا لنا شوف، غن licencier كم، ولكن ما بغيتوش ت licencier و ت acceptاو congé sans solde، اللي هو انك راك بحال خدام contractuellement ولكن ما غتخلص، ما عندك لا حقوق لا حتى شي حاجه. قال لك ما بين 6 شهور حتى 8 شهور ما عندكش حتى الحق تمشي تخدم شي خدمة اخرى، وما كت toucher حتى شي indemnité، لا chômage لا حتى شي حاجه. donc انا طبيعة الحال refusيت، ما تقبلتش به، حيتاش بنفسي وكنت كنقول مع راسي انا في 6 شهور، 8 شهور لما كنتش غنلقى خدمة اخرى وما احسن، انا انسان فاشل. واكبر دليل هذا، هذاك الوقيته انا بديت ال projet entrepreneurial ديالي، حليت société d'import وبديت كن importer السلعة من l'Europe، من الميريكان، من la Chine، و lancيت ال business ديالي. en parallèle دفعت نكمل قرايتي في فرنسا، ما بقيتش غا جالس. Donc voilà، refusé ت، وكان احسن choix اللي درتو في حياتي. انا tout simplement j'ai refusé حيت حسيت براسي غادي نكون بحال شي slave 6 شهور من حياتك. اصاحبي، باقي صغير، ما غاديش نلقى شي domaine اخر ولا غادي نتعلم شي حرفه اخرى. ديك الساعة كنت غنبقى م blâmer راسي، وكان احسن choix اللي درتو في حياتي. وانا جايكم الهضره. من موراها ملي licencié ونا، on était je pense شي 50 ولا 60 اللي ت licencié او. صافي، انا ديك الساعة الحمد لله جاب الله التيسير. ال business كان غادي مزيان، غير هو ما كانش يقدر يت scala وانني نقدر نعيش به بوحدو. قررت انني نمشي لفرنسا. مشيت لفرنسا ومشيت قريت. هذيك الساعة نوريكم بالدليل، الناس اللي كتقول انا غير حاقد على ال domaine حيت جراو عليا، contacta وني ما مرة ما جوج، par email، par téléphone، و même الوالديه، باش انني نرجع للخدمه. وهذيك الساعة قلت لهم لا، حيتاش اكبر درس غادي تكون لك انت هذا اللي تعلمتي في حياتك. كنتي مع شي بنت ولا l'ex ديالك اللي كنتي كتعاملها مزيان وال dossier ديالك clean، profil ديالك clean، هذيك البنت ما عمرك ما كان حتى شي مشكل معاها ولا درتي لها شي حاجه. واحد النهار شقات ليها، مشات بحالها، مشات تدبر على راسها، hoping ولا chasing محسن، و mais ما لقات والو، ما قالت والو. كتجي كتقول لك وا اجي نرجعو كذا. هادي شنو كيوقع لك ديك الساعه؟ كتكلبن، كتولي كتبان لها بحال الكلب، وكدوز شوية كتكركبك عاوتاني. La nature elle est comme ça. Donc c'était le cas. ملي سمعت الناس اللي قبلوا انهم يرجعوا وخديت الخبار ديالهم، تخيلوا معايا، رجعوهم avec contrat CDD alors que كانوا CDI، profil ديالهم مزيان وعندهم l'ancienneté وكاع les certificats. رجعوهم CDD، كيشدوا 4500 درهم، وقالوا لهم حكا غن tester كم واحد 6 شهور، ولا كنتو مزيانين صافي غادي ن confirmer كم. Donc نفس l'exemple اللي عطيتكم ديال شنو بغا يعنيو، زعما شنو بغا يعنيو؟ انكم نحدكم في ال6 شهور هادي ما لقيتوش محسن وما كانش عندكم options، غادي نرجعوكم avec des conditions وغادي ندوزو بكم la haute saison كذا هذاك الشيء. وهذاك الساعة voilà، because you don't have a choice. So الناس اللي كتقول لي انت راه حاقد حيت كركبوك وجراو عليك، بغيت نقول لك انا كنحس براسي اسعد انسان، لانني الحمد لله جاتني فرصة اللي vraiment خرجت من ال zone de confort، اللي باش بدلت حياتي واختاريت ال domaine اللي غيكون فيه plus de liberté، وان الحياة ما دايراش على شي حاجة اللي غادي تبقى تعاود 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 تدير 60 عام وبنادم كيتحكم فيك. واحد ال domaine اللي vraiment كنت كنحسها كنتكلخ فيه، الحاجة اللي درتها في البارح كنعاودها اليوم. Donc الهدف الوحيد اللي كان من مورا هذاك الفيديوهات و streams غا باش نوعي الناس وما يكونش عندها هذاك الفكرة ديال هذاك الناس اللي كتوريكم هذاك الشيء الزوين، وباش ما تصيدش وتكون داخل على هذه الخدمة هذا في دار غفلون وتولي مصيد حياتك كامله. نتمنى نكون جاوبت هذاك الناس اللي كانت كتبرد على راسها وكتقول لي انت سعد غا حاقد وهادشي علاش كت critiquer ال domaine حيت كركبوك. بغيت نقول لكم غالبا ما عجبكمش الفيديوهات ديالي حيتاش هرست لكم هذاك l'image اللي هي prestigieuse اللي كتعطيوها الناس اللي هي fake، هو داك اللي يقول لي هو منفوخ بالخوا الخاوي. والناس كنتمنى تكون استفدت معايا وعرفت الخبايا ديال ال domaine وماشي هذاك ال good side اللي كتشوفوه في ال social media. وبنادم اللي بغى يعرف شنو كندير دابا وكيفاش وليت عايش في فرنسا، parcours ديالي كيفاش قلبت l'informatique، خلي معاك abonné باش نطلع لك في الفيديوهات اللي غندوي فيهم على هذا الشيء. ولا كان عندك اي سؤال خليه في commentaire، كنجاوب كاع les commentaires الدراري. و peace out، نشوفكم في الفيديو الجاي.